السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا رمضان مبارك، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وبالنجاح وبالتوفيق في الامتحان الجهوي إن شاء الله بحول الله، والله يسر لجميع التلاميذ والطلبة أمورهم. في هذا الفيديو إن شاء الله بحول الله غنخدم لا بواط ميرفاي. نوقف على واحد المسألة كنت قلتها في واحد الفيديو قبل ونعاود نوقف عليها دابا نيت إن شاء الله بحول الله. الفيديوهات ديالي فاش تفرجوا فيهم إن شاء الله بحول الله راهم كافيين باش أنكم دوزوا الريجونال وتجيبوا اون تري بون نوت. سي جوست أنه الإنسان ملي كيفهم خصو يحفظ. جونغ الا سولتك دابا في لاباطا ميرفاي من بعد هذا الفيديو نقول لك فوقاش كانت عندنا لا ديسباريسيون دو زين بخاص تقول لي شابيتر 3، فوقاش كانت لا فيزيت ديال سيدي العرافي تقول لي شابيتر 10، فوقاش كانت لا مور ديال سيدي محمد بوطار كوافور تقول لي شابيتر 5، نبقى نقول لك فوقاش ايزون فيزيتي لو بان مور تقول لي لو شابيتر 1، نقول لك فوقاش كانت عندنا لا فيزيت ديال سيدي علي بوغا تقول لي شابيتر 2. خاص توصل لهذا المستوى هذا ديال الحفظ وفريمون من بعد ان شاء الله تمشي دوز وكون على يقين غيكون الخير ان شاء الله بحول الله. فما تنسوش تبارطاجيو لا فيديو. بالنسبه للناس كما قلت لي ما عندهمش اكسي المعلومه، ما يقدروش يديروا لي كور سوتيان او شي حاجه بحال هكا. سي فوز افي دي كيسيون خليهم لي ان شاء الله في لي كومونتير نجاوبكم عليهم. لي لوسون دو لونغ غنديرهم حتى هما عما قريب. دابا رمضان صراحه تيكون شويه ديال الوقت ان شاء الله بحول الله، يعني كافي حتى لورغانيزاسيون ديال الوقت كتسمح اننا نديروا شي حوايج اكثر، فنسال الله عز وجل التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله. دونك بنفس السيستم اللي كنت خدمت به لو ديرني جور دان كونداني، بنفس لافيش ان شاء الله اللي نخدموا بها لا بواط ميرفاي. فلو سومير هو كالتالي: في لا بريزونطاسيون دو رومون غنوقفوا على لوتور لو جونغ سياكل عن طريق هذا لو تابلو هذا، ومن بعد ان شاء الله غندير اون اناليز ديال لي شابيتر اوسي ديال لي تيم، بيسكو لي تيم شي حاجه اللي مهمه في لا بواط ميرفاي، وندير ان شاء الله دي ريزومي اناليتيك اللي نوقفوا فيهم على الاحداث ديال القصه. فكمقدمه في القصه هذه لو ناراتور اسويتي بارطاجي افيك لو بوبليك، حاول انه يبارطاجي مع لو بوبليك وإنا بوبليك بالضبط إنا القراء الفرنسيين dans ce roman ses souvenirs d'enfance à l'âge de 6 ans à Fès. Bien. Ces moments de solitude, اللحظات ديال الوحده ديالو، les comiques, les problèmes, les disputes, les joies, les traditions, les rêves, en projetant le public وهو يلقي بالقارئ sur l'exemple critiquable de la vie au sein d'une famille marocaine، وهو يلقي بالقارئ في المثال القابل للنقد ديال واحد العائله مغربيه، لان العائله المغربيه اللي قدم لنا احمد السفريوي في هذه القصه هذه ليست العائله المثاليه، وانما هي واحد العائله قابله للنقد، واحد العائله ديال الشعوذه باردون، عائله ديال الشعوذه، عائله ديال الخرافات، عائله ديال النميمه، عائله ديال الغيبه، عائله ديال المضاربه، عائله ديال الجهل. ولهذا خدينا انه الى بروجيتي البوبليك سو واحد ليكزامبل كريتيكابل، العائله اللي قدم لنا والمثال العائله اللي قدم لنا قابل للنقد. بيان. لوتور سي احمد السفريوي، لو ناراتور سي سيدي محمد، خصني صراحه نزيدها هنايا. اوتور عندنا هو احمد السفريوي، لو ناراتور هو سيدي محمد. لوتور ماشي هو لو ناراتور. نوقف على هذه المساله نقولها ونعاودها باسكو كتكون بزاف ديال لي كونفوزيون ديال الخلط، وبزاف ديال الاساتذه كيقراو على ان لوتور هو لو ناراتور. نون سي با لو كا. لوتور هو احمد السفريوي، لو ناراتور هو سيدي محمد، اي سي لا ريزون بور لاكيل عندنا ان رومان اوتوبيوغرافيك. بيان. لو رومان او لو تيتر سي لا بواط ميرفاي، بيان سور ما كتكتبش بحال هكا، خاصك تكتبها كامله. تكتبات في 52 12 في 54. تزاد احمد السفريوي في 1915 ومات في 2004 رحمه الله عليه في هذا الشهر المبارك وعلى جميع اموات المسلمين. دونك عندنا لو 20 سيكل، اونتيغون لا بواط ميرفاي بجوجهم لو 20 سيكل، ولو ديرني جور لو 19 سيكل. شنو هي لا ليتيراتور اللي عندنا؟ سي لا ليتيراتور ماروكان ولا مغربين اللي درتي بجوج صحاح، لا ليتيراتور ماروكان ديكسبرسيون فرونسيز. بارفوا تيطلبوا لكم قلنا بعض القصص، واحد اخر تيقول لك عطيني قصص من غير اللي دار احمد السفريوي. كاين لو ماروك اللي بغى يعقلها ساهله، مي سينون اللي مشهورين وعندكم نيت في لا كوفرتور د القصه هو لو جاردان دي سورتيلاج. لو جاردان دي سورتيلاج باردون، هنا كاين واحد لو خاص تكون لو جاردان دي سورتيلاج اي لا ميزون دو سيرفيتود. بيان. نبداو بلي شابيتر. لو شابيتر 1 c'est un chapitre juste introductif تقديمي، عندنا فيه لا بريزونطاسيون ديال لي ليو لي بيرسوناج و كيلكو تريت دو كاركتير، بعض الصفات ديالها. بيان. اول حاجه في هذا لو شابيتر هذا غيهضر لنا لو ناراتور سيدي محمد على لا سوفرونس ديالو. وخصكم تعرفوا ان في القصه عندنا جوج ديال الرواه نفس الشخصيه ولكن في زمنين مختلفين. عندنا لو ناراتور ادولت اللي هو الراوي الراشد الكبير، وعندنا لو ناراتور اونفون اللي هو سيدي محمد ديال 6 سنين اللي غيبدا لنا القصه في هذاك الاول فاش غيقول لو سوار كون توس دورم لي ريش دون لور شو دو كوفرتور لي بوفر بلا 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 موا جو نو دور با جو سونج ما سوليتود دي جون سون تو لو بوا ما سوليتود نو دات با ديير. هذاك الباراغراف كامل تقريبا الاولاني وتا شي شويه من وراه سي لو ناراتور ادولت كي بارل. علاش كيهضرنا تما لو ناراتور ادولت؟ بغى يعطينا شنو هو سكون ابل لو ديكلونشور دو ريسي، شنو هو ليليمون العنصر اللي غيدفع سيدي محمد الكبير انه يرجع للطفوله ويعاودنا عليها. هو الوحده. قالك حكا ملي طاح الظلام كاع الناس ناسو، هذاك سيدي محمد الكبير ما قادش ينعس، حس بالوحده وقال لك هاد الوحده اللي حسيت بها دابا راه ماشي هي اللي غنحس بها اليوم ولا البارح،
راه صافي اعوام واعوام وانا كنحس بهاد الوحده هادي، وغيرجع لي زوريجين ديالها، الجذور ديالها اللي كانت في الطفوله ديالو فاش كان ان اونفون à l'âge de 6 ans. Bien. فلا سوليتود هي لو ديكلونشور دو ريسي، هي داك الرابط اللي غيربطنا ما بين الحاضر ديال سيدي محمد الكبير واللي غيخليه يمشي للماضي ديالو يعاودنا عليه، وغيهضرنا على لي غيف ديالو كاونفون. من بعد غيدوز غيهضرنا على دار الشوافه، غيهضرنا على لي زيتاج ديالها، انها سيت اون ميزون ا دو زيتاج فيها الريد جوسي بروميير ايتاج دوزيام ايتاج، لي لوكاتير اي لور ميتيي. غنقول لكم لي لوكاتير اورالمون وانتم خصكم تحفظوهم بيان سور. ففي الريد شوسي ساكنه كنزه الشوافه، داكوغ، وهي لا بروبريتير برينسيبال، هي مولاة الدار. في البروميير ايتاج عندنا فيه اون سول فامي، دريس العواد مع مراته رحمه وبنتهم زينب. والدوزيام ايتاج فيه جوج ديال لي فامي، لا فامي ديال لو ناراتور ديالنا مع لا فامي ديال فاطمه بزويه. لا فامي ديال فاطمه بزويه فيها فاطمه بزويه مع راجلها علال لو جاردينيي، ولا فامي ديال سيدي محمد فيها باه معلم عبد السلام، ام لاله زبيده، وبيان سور ولدهم هو سيدي محمد لو ناراتور ديالنا. اي لور ميتيي عندنا معلم عبد السلام سيت ان تيسرون ثواب، عندنا دريس العواد راجل رحمه اللي في البروميير ايتاج سيت ان فابريكون دو شارو كيصايب دوك الحادثات اللي كيحرصوا بهم الارض الجرارات، وعلال سيت ان جاردينيي اللي هو راجل فاطمه بزويه. خاصكم تعرفوا ان لا باطا ميرفي اهم حاجه واصعب فيها حاجه فيها هي لي بيرسوناج. فيها كلكو بيرسوناج معاودين من الاسماء ديالهم، كيتعاودوا الاسماء، غنلقاو جوج ديال دريس، ثلاثه ديال خديجه، شي حوايج بحال هكا. فاللي مشى ليه بيرسوناج يمشي ليه حدث، فردوا البال مزيان ان لي بيرسوناج خاصهم يكونوا محفوظين. بيان. غيهضرنا على ريتويال ديال كنزه لا فايونت، غيقول لك ان كنزه الشوافه في كل شهر كدير واحد الريتويال، واحد الطقوس ديال قناوه. بيان سور تنقولها واش نعاودها، ان التلاميذ الذكيين التلاميذ المزيانين ما خصهمش يتيهوا في التفاصيل. شدوا معايا هذا الشيء بحال هكا، او ميم طون دابا كنوقفوا على التفاصيل، ولكن الانسان ما يمشيش لذوك التفاصيل التي لا تقدم ولا تؤخر. الانسان يعرف داكشي شويه بالتفاصيل، ولكن او ميم طون يبقى في لو كادر جينيرال. اللي تعرف ان في الشابيتر الاول كانت كنزه كتهضرنا سيدي محمد على واحد الريتويال، واحد الطقوس كانت كديرهم كنزه ديال قناوه بوان باغ. بيان. وخاص تعرف ان دوك الطقوس ديال قناوه من بين العناصر اللي كينميو المخيله ديال سيدي محمد، باسكو غنشوفوا سيدي محمد انه كيتميز لي كاركتير ديالو، لي تريت كاركتير ديالو، انه سي ان اونفون برومييرمون سوليتير وحداني، دوزيامون ريفور حلوم، و تروازيامون سي ان اونفون فراجيل، يعني حساس رهيف، ابسط الاشياء كتاثر فيه. سوليتير شفناها من الاول. ريفور كيفاش هو ان اونفون حلوم عنده اون كروند ايماجيناسيون، عن طريق قلنا اولا هاد الطقوس اللي كدير الشوافه، ثانيا عن طريق عبد الله ليبيسيي ولي زيستوار ايماجينير اللي كيعاودهم. سيدي محمد ما عمره غيتلاقى مع عبد الله ليبيسيي شخصيا، غير باه كيريح عند عبد الله ليبيسي. ايبيسي هي مول الحانوت، كيريح عنده باه، وباه ملي كيرجع للدار كيبقى يعاود لسيدي محمد دوك القصص اللي كيعاود داك عبد الله ليبيسي. فدوك القصص اللي كيعاود عبد الله ليبيسي زائد هاد الطقوس اللي كدير الشوافه كينميو المخيله ديال الناراتور، وكيخليه يعرف ان راه كاين واحد العوالم وحده اخرى خياليه انسي دو سويت. علاش درت هنا سهم؟ يعني هادي وهادي كينميو امباكتيو، عندهم واحد الوقع على الشخصيه ديال سيدي محمد اللي خلاو ان تكون عنده واحد الشخصيه عندها واحد المخيله كبيره. غيقولنا انا لاله زبيده غتقول سيدي محمد، لاله زبيده هي مو elle va demander au narrateur de l'accompagner au bain mort، غيرفض في الاول لانه هو كيجيه لو بان مور بحال لونفير بحال جهنم، ولكن غتقنعو غتقول لي غنعطيك بيضه مسلوقه وليمون الا مشيتي معايا، وغيمشي معاها وغيدينا اون ديسكريبسيون اكسترن انترن ديال لو بان مور. لو بان مور هو الحمام، عقلوا على مور راه كتكتب بحال كا ا يو ار او ماشي او ار تي اللي كتعني الموت. غادينا اون ديسكريبسيون اكسترن وانترن، هادشي دابا اللي كنقراو فيه كامل سو سون دي ديسكريبسيون اللي درنا في الشابيتر الاول. ومن بعد غادينا ديسكريبسيون ديال لا بواط ا ميرفي، العلاقه ديالها ما بين لو ناراتور ولي زوبجي اللي فيها. عقلوا على هادي لا بواط ا ميرفي عندها جوج العلاقات مع سيدي محمد. La boîte à merveille ككل كعلبة elle permet au narrateur de fuir sa solitude، كتسمح للناراتور انه يهرب من الوحدة ديالو. Les objets de la boîte، les objets اللي كاينين في لا بواط واللي هما دي زوبجي عاديين، دي زوبجي اوردينير، سطايف غلايا قسوارات اي تخربيقه تلقاها تيخفيها تمايا، هادوك لي زوبجي د لا بواط ا ميرفي سون لي سول زامي دو ناراتور. فردوا البال ملي كنسولكم شنو العلاقه ديال لا بواط مع سيدي محمد، خاصكم تردوا البال واش كيهضروا على لي زوبجي ديال لا بواط او لا بواط كامله في حد ذاتها. لا بواط في حد ذاتها permet au narrateur de fuir sa solitude، كتخلي من الناراتور يهرب من الوحده ديالو. لي زوبجي دو لا بواط اللي كاينين لداخل سون لي سول زامي دو ناراتور، هما الاصدقاء الوحيدين ديال الناراتور. ليفينمون برينسيبال اللي عندنا في لو شابيتر 1، شنو هو الفرق ما بين ايفينمون ودي ديسكريبسيون دي زانفورماسيون؟ ان ليفينمون كتكون عنده دي كوز ودي كونسيكونس، كتكون عنده اسباب ونتيجه. فالحدث الرئيسي في الشابيتر 1 اللي كتسالي به لا يسالي به الشابيتر 1 سي لا ديسبوت اونتر رحمه الى لا زبيده. رحمه اللي ساكنه في بروميير ايطاج موت زينب، غتوقع بيناتها واحد لا ديسبوت ما بيناتهم الى لا زبيده. شنو هي لا كوز ديال لا ديسبوت؟
Rahma a pris le jour de la lessive de Zoubida pour faire son linge. بما ان لي لوكاتير السكان ديال دار الشوافه ساكنين كاملين في نفس الدار، اتفقوا ان كل وحده من العائلات غيكون عندها واحد النهار معين اللي تسبن فيه وتنشر فيه. نورمالمون الاثنين كان مريزيرفي لاله زبيده، وواحد النهار غتنوض رحمه وغتسبن نهار اثنين وغتنشر. دابا نشوفوا ان شاء الله في شابيتر جوج علاش. فلو فيت ملي فاقت لاله زبيده ولقات رحمه ناشره ليها قدام الدار ونشره في الدار كامله، والوغ داك الاثنين نورمالمون مريزيرفي ليها، خلاها انها توقع بيناتهم واحد الشجار. لا كونسيكونس ديال هذاك الشجار ان لو ناراتور il va s'évanouir. لو ناراتور غيسخف في الاخر ديال لو شابيتر هذا. ماتو الا خديت على لو ناراتور سي تيفانوي وسولتكم قلت لكم، وهذا كيطرحوه بزاف في الغيشون هذا السؤال هذا، الا قلت لكم لو فيت ان لو ناراتور سي تيفانوي، المساله ديال لو ناراتور انها سخف في الشابيتر، سا ترادوي كيل تريت كاركتير شي لو ناراتور. هذا يسطر على اي صفه ديال الشخصيه ديال لو ناراتور. تقول لي بيسك لو ناراتور سي تيفانوي، هذا يسطر على لو ناراتور سيدي محمد سي ان اونفون فراجيل. قلت لكم في الاول انه سيدي محمد عنده ثلاثه الصفات. Premièrement, c'est un enfant solitaire. Deuxièmement, c'est un enfant rêveur. Ou troisièmement, c'est un enfant fragile. فإلا قلت لكم علاش كتسطر لينا هاد اللعيبه ديال الناراتور انها سخف الاخر شابيتر، ça souligne ou voilà, ça souligne que le narrateur est un enfant fragile. Bien. Chapitre جوج. شنو هو لو تيم ديالو؟ غيهضرنا على كرويونس لي سوبرستيسيون دو سيغتان فامي. لي سوبرستيسيون هي الشعوذه ودوك الخرافات وداك الشيء. فين غيبان هادشي ديال الخرافات والشعوذه؟ ملي غيقرروا انهم يمشيو لذاك الضريح ديال سيدي علي بوغالب. نبدا. اول حاجه في الشابيتر جوج غيهضرنا على لو ماردي. غيبدا غيقول سيدي محمد انه كيكره لو ماردي ماتان. علاش؟ باسكو لو ماردي ماتان اي ريزيرفي على ريسيتاسيون دو كورون، كيعرضوا فيه القران. وداك الصباح ديال الثلاث لو فقيه الى ايبر سيفير مع التلاميذ، قاسي وصاري معاهم لواحد الدرجه كبيره، كلشي كياكل الهرماكه. فسيدي محمد كي ديجا ان اونفون فراجيل، واحد الطفل اللي حساس فريمون تيخاف من نهار الثلاث بواحد الدرجه كبيره. فغادي ديسكريبسيون ديال المسيد، ديسكريبسيون ديال الفقيه وديال القساوه ديال نهار الثلاث. سيدي محمد ملي غيرجع للدار غيلقى الام ديالو مريضه عيانه طلع عليها فيها الشقيقه، الافي دو لا ميغرين. شنو هو السبب ديال الشقيقه ديال لاله زبيده؟ وسيدي محمد ملي غيرجع غتكون طلع عليه الشحوب على وجهه الصفوريه. السبب ديال لا ميغرين ديال لاله زبيده هو الشجار اللي وقع ما بيناتها وما بين لاله رحمه في الشابتر الاول. فهنا غيجي عندنا واحد لو نوفو بيرسوناج غيظهر جديد اللي هو لاله عائشه، باغمي الشخصيات الاساسيين في القصه، باغمي لي بيرسوناج لي بلو برينسيبو في القصه، لدرجه ان واحد الوقيته غتولي مهمه اكثر من سيدي محمد، كتبان اكثر منه في سيغتان شابيتر. ملي غاتجي لاله عائشه سيدي محمد غيقول لنا انها سيت اون اونسيان فوازين امي لاله زبيده ديال مو، واحد الجاره قديمه وصديقه ديالها قديمه. غيدير لها واحد لا ديسكريبسيون ديفالوريزونت، واحد الوصف شويه كاريكاتورال، عندنا غيقول لك غليظه طبوزيه عنقها راسها محطوط نيشان على كتافها ما عندهاش العنق دي تخيك بحال هكا. غادي لنا ديسكريبسيون ديال لو تراجي لين الطريق من دارهم لسيدي علي بوغالب. وغادي لنا ديسكريبسيون ديال لو سانكتويير دو سيدي علي بوغالب. لو سانكتويير هي الضريح، سانكتويير موزولي سي دي سينونيم. ليفينمون قلنا ان ايفينمون هو اللي كتكون عنده اون كوز دي كونسيكونس. فلي زيفينمون هذه سي اون انفورماسيون بلوتو. عندنا لانفورماسيون جديده في هذا الشابيتر سي لا فيزيت لاله عائشه، غتزورهم لاله عائشه. وشنو هو ليفينمون برينسيبال؟ سي لا فيزيت دو سانكتويير، لا فيزيت ديال الضريح. هنا الضريح ديال سيدي علي بوغالب. شنو هي لا كوز ديالو علاش قرروا يمشيو ليه؟ سي لا بالور دو ناراتور، الشحوبه اللي كانت طرا على سيدي محمد، لانه اصلا بات في الشابيتر اللي قبل يلاه كان سخف ومصبح على نهار الثلاث ديال العراضه، فهاد الشيء خلى انا طلع ليه الشحوبه ويمرض. زياده ديال لي مو دو تيت دو لا مير، لي مو دو تيت اللي هما لا ميغرين الشقيقه. بيان. شكون اللي غيقترح لهم اصلا يمشيو لسيدي علي بوغالب؟ هي لاله عائشه. لاله عائشه ملي غتشوف سيدي محمد طلع عليه الصفوري ولا زبيده عيانه غتقول لهم يلاه ونصحكم نمشيو لسيدي علي بوغالب، هذاك الضريح راه واعر، فين ما كيكون مريض راه كنمشي ليه كنتشافى بلا بلا بلا. وهذا الشيء هو اللي كنسميوه لا سوبرستيسيون. لا سوبرستيسيون هي ديك الخرافات وديك الشعوذه، ان الانسان كيتشيق شي حوايج اللي منافيه للعقل ومنافيه للدين. لي كونسيكونس ان ناراتور ملي غيمشي هذاك الضريح ديال سيدي علي بوغالب، هذاك سيدي علي بوغالب فيه المشاش بزاف، هذاك الضريح سيدي محمد غيقمش واحد المشه، لو ناراتور سو في غريفي. وملي غيرجع للدار مع عبد السلام ملي غيشوف سيدي محمد مريض وعيان غيقول لاله زبيده ما تصيفطيهش للمدرسه. فالوغ هما قلنا مشاو ثلاث الصباح كانت العراضه، ثلاث العشيه غيمشيو سيدي علي بوغالب. ملي قال لها ما تصيفطيش الغد ليه المدرسه، يعني الاربع ما غيمشيش، الخميس ديما عندهم خاوي والجمعه الصباح ديما عندهم خاوي، دونك غتكون عنده 2 جور اي دمي دو روبو. بيان. فديك لو 2 جور اي دمي دو روبو غيوصف لنا سيدي محمد، غيقول على الاب ديالو كيدوز السيمانه كامله في الخدمه الا الجمعه اللي كيجي يتغدى معاهم.
غيعطينا لا دوزيام انفورماسيون ديال ان التقديه شكون اللي كيديرها، كيديرها واحد السيد سميتو دريس لو تانيو. لو تانيو جايه من تونيا، دريس تونيا. علاش كيقولوا لي دريس تونيا؟ ان دريس هرب ليه الشعر قرع. وغيقول سيدي محمد ان العائله ديالهم غنيه شيئا ما. علاش؟ باسكو بوفي مونجي لا فيوند 3 ا 4 فوا بار سيمين، كيقدروا ياكلوا اللحم 3 حتى 4 المرات في السيمانه. هادو معلومات غير تعقل عليهم غير في السما، ما يدوخوكش. واخر حاجه غيقول سيدي محمد انه كان كيلعب في السطح وهو هابط غيتلاقى مع رحمه، ومالها رحمه. رحمه يلاه دابزات مع الام ديالو في الشابيتر اللي قبل. فقال لك ما عرفش واش نضحك واش نبكي واش نهرب واش نوقف واش نمشي. فقال لك بقيت واقف، خليت الاحداث هي اللي تقرر. فلالا زبيده لالا رحمه باردون ما كيقولوش لا رحمه غتداعبو في الوجه ديالو وغتعطيه ان كابوشون دو فيغ. ان كابوشون بحال الشكل ديال دوك اللعيبات اللي كيكونوا معلقين في التريات ديال الدجاج، بحال الشكل ديال بيا ولا شي حاجه. سيدي محمد ملي غيشدها غيقول لك واه هذه باينه كتنتمي لشي عالم خارق وشي تخربيق بحال هكا، غيبقى يحلمها بوحدو وغيزيدها في لا بواط ا ميرفاي. دونك هذا هو لو شابيتر 2. شابيتر 3 ما صعيبش بزاف، قصير. شابيتر 3 فيه ان سول ايفينمون برينسيبال اللي هو لا ديسباريسيون دي زينب. زينب بغات توضر بيان. فلا بروميير انفورماسيون اللي عندنا سي لا لومبا بترول. بون لي تيم ديجا اللي عندنا لا جالوزي، الغيره. الغيره فين غتبان في هاد اللعيبه لا لومبا بترول. نشرحها دابا نيت. في الشابيتر 3 سيدي محمد غيعاودنا انه كيقرا في المسيد، الفقيه ناعس كيفيق شي يضرب التلاميذ تيعاود ينعس. فريمون تيدير لنا واحد الوصف كاريكاتوري للفقيه. ملي غيرجع للدار غيدخل عند مو لالا زبيده، حتى واحد الوقيته غتبان لهم لا الشومبر ديال فاطمه بزيويه جارتهم اللي ساكنه حداهم شاعله بواحد الضو في شكل. لالا زبيده غتشوف فاطمه بزيويه، فاطمه بزيويه شكش على بزاف ديال الشمع ياك معرسه اليوم. شنو لامبا هاني جايه. فغتدخل غتلقى لالا زبيده انه جارتها فاطمه بزيويه شرات اون لامبا بترول. هذاك هو العصر في لي زاني 1950. يلا بدات كدير هذاك الشيء ديال اللامبا ديال الفتيله وهذه. فلالا زبيده ملي غتشوف فاطمه بزيويه شرات لا لامبا بترول غتشد الغيره. فالوغ لا جالوزي، شنو العلاقه ديال لا جالوزي؟ لو تيم لا جالوزي بهذا الشابيتر هي هاد اللعيبه ديال لامبا بترول. غتشد الغيره وغتقول المعلم عبد السلام يشري لها اون لامبا بترول وغيشريها لها بيان سور. ليكسبرسيون دو مالور، التعبير عن المصيبه وعن الالم وعن الحزن، غنشوفوا في لا ديسباريسيون دو زينب. فهاد الشابيتر صافي ولا زبيده فرحانه بلا لومب اللي شرا ليها المعلم عبد السلام، واذا برحمه غتدخل للدار كتصرفق في راسها وكتبكي يا ويلي وحدي مشات لي انا متعوسه انا مصيبه انا هادي. غيهبطوا عندها كيجري وغتهبط عندها لالا زبيده كتجري مالك اختي شنو وقع ليك ما تبكيش راه كتقطعي لنا في قلبنا. فغنعرفوا ان لا ديسباريسيون دو زينب سيتي اون اوكازيون بور لا ريكونسيلياسيون، الصلح ما بين لالا زبيده ورحمه. الصلح ما بين لالا زبيده ورحمه شنو هو السبب ديالو؟ هو فاش غتوضر زينب. كيفاش توضرات زينب؟ رحمه كانت غاده تحضر لواحد الباتيم واحد السبوع ديال اختها سميتها خديجه. هي غتبقاو خديجه تاع الجد. هادو دي ديتاي ما تعقلش عليهم. كيفاش توضرات زينب وهذا اللي تعقل ان كيفاش توضرات زينب فين توضرات لها في السوق. صافي ما تفوتش هاد اللعيبه هادي. ما لا حقا كانت غاده السبوع كانت غاده هادي لا ما تدخلش هاد الديتاي هذا ان شاء الله ما عندكش في الريجيونال. بيان تودرات لها زينب في السوق. صافي رحمه غترجع للدار وهي كتبكي وهذه غتقرر لالا زبيده فاطمه بزوين يمشيو يقلبوا على زينب. غيلقاوها في واحد الملجا ديال العيالات وديال البنات اللي ما عندهمش فين ينعسوا فين يباتوا. كتسمى لا ميزون دي زيدريسيد، دار قيطون لا ميزون دي زيدريسيد. ملي غيلقاو زينب لي غوتروفاي دو زينب لالا رحمه باش تشكر الله عز وجل غتقرر انها دير واحد الصدقه. elle va organiser واحد لو repas بور لي مونديون افوغل، الطلاب العميين. علاش شنو هو قلنا الهدف؟ باش تشكر الله عز وجل اللي رجع لها البنت ديالها. بيان الوغ جو غيلي من الاول. عندنا اول حاجه في الشابيتر 3 غيتنا على لومبا بترول. من بعد غيجي عندنا الحدث ديال لا ديسباريسيون دو زينب. شنو هو لا كوز ديالو؟ سي لو باتيم السبوع. وانت بيان سور ملي نقول السبوع غتعرف الحيتيات حقا رحمه غادا عند اختها زينب غتوضر في السوق. غيلقاو زينب في دار قيطون. لالا زبيده غتورغانيزي واحد لافيت واحد لو روبا واحد الصدقه. علاش؟ باش تشكر الله عز وجل. وكومون elle va inviter des mendiants aveugles. les mendiants هما الطلاب السعايه وافوغل هما الناس العميين. فهاد الشيء اللي عندنا في هاد لو شابيتر 3 لا اقل ولا اكثر. بيان لا باطا ميرفي كتدي الوقت في الشرح. جو بونس غنوقف شابيتر 4 ونوقف. شابيتر 4 كيدرنا على كونفيونس على الثقه. لان شابيتر 4 شنو هو ليفينمون برينسيبال فيه؟ هو لي بروبليم ما بين مولاي العربي وداك الشريك ديالو عبد القادر. فهادوك علاش كيسترو لنا على داك لو تيم ديال الكونفيونس ديال ان الثقه ما كايناش. بيان فلا ديسكريبسيون اللي هنا في هذا الشابيتر هذا اول حاجه خاصها في هذا الشابيتر هذا سي لو ديبي ديال لو برينتون. قالنا سيدي محمد مع بدايه فصل الربيع قررت لالا زبيده وسيدي محمد انهم يمشيو يزوروا لالا عائشه. فغيمشيو يزوروا لالا عائشه. غيقولنا سيدي محمد ان هذيك لا فيزيت لالا عائشه كانت واحد الفرصه سيدي محمد باش يلعب مع الدراري ديال الجيران. غيلعبوا اللعبه ديال العروسه.
وكانت فرصه لالا زبيده ولا عائشه باش يبابوطيو، باش يبقاو يهضروا ويديو ويجيبوا في الهضره. بيان خلاف هذيك الهضره اللي غيديو غيجيبوا فيها لالا زبيده ولا عائشه، غيوقفوا اولا لالا زبيده غتوصف لينا لي فوازين رحمه وفاطمه بزويه، غدير لهم اون ديسكريبسيون فالوريزونت، ولكن غتوصف لي ماغي ديالهم بواحد الطريقه سلبيه، بواحد الطريقه كاريكاتوريه. نقرا هادشي بالترتيب صراحه باش ما ندوخش وما ندوخكمش. دونك لي زيفينمون اللي عندهم لي زانفورماسيون، اول حاجه عندنا لا فيزيت دو لا فامي دو ناراتور شي لاله عائشه، ماشي لا فامي دو ناراتور كامله، جوست لاله زبيده مع سيدي محمد غيزوروا لاله عائشه. هذيك الزياره غتكون اون اوكازيون بور لي جو دي زونفون، غيلعبوا واحد اللعبه ديال الدار وغير لي ديسكريبسيون اللي غيدير لنا اولا باردون، عندنا ديسكريبسيون ديال الدار ديال لاله عائشه. انا لاله عائشه عندها واحد الدار فريمون موديست متواضعه، ولكن فيها لو كونفور، كتحس فيها بالرفاهيه وبالراحه. غير درنا اللعبه ديال لو مارياج اللي غيلعبوا واللي غتسالي بون ديسبوت، بيان سور ملي غيلعبوا ديك اللعبه العروسه في الاخر غيطايفوا بيناتهم. ليفينمون برينسيبال اللي قلنا نو غنمشي بالترتيب، من بعد غدير لنا الزبيده غيوقفنا على لا ديسكريبسيون اللي غدير الزبيده لي فوازين، فرحمه فاطمه بزيويه غدير لهم ديسكريبسيون فالوريزونت، الرجال ديالهم غدير لهم ديسكريبسيون بيجوراتيف. بيان من بعد غيدخل مولاي العربي راجل لاله عائشه، ملي غيدخل غيقول لاله عائشه تجي عنده يهضروا وياها، ملي غتسالي الهضره غترجع لاله عائشه كتبكي مالك شنو وقع، هذه ما غنعرفوا شنو غيوقع في ديك اللحظه حتى الغد ليه. لاله زبيده غتعاود مع عبد السلام المشاكل ديال لاله عائشه. لاله عائشه راجلها مولاي العربي عنده واحد السيد سميتو عبد القادر، هذاك عبد القادر كان في الاول نكره لا احد، جا مولاي العربي تهلا فيه وخدمو عنده وكان كاع عطاه الفلوس باش يتزوج. وهذه المشكل انه في الاخر عبد القادر هذا غينصب على مولاي العربي، هذاك النصب على مولاي العربي غيكون على مستويان يعني. Premièrement, il va nier tous les dettes de Moulay al-Arabi, غينكر جميع الديون ديال مولاي العربي. Et deuxièmement, il va prétendre غيدعي il va prétendre qu'il a versé la moitié du capital في هاد لافير ديال مولاي العربي. مولاي العربي سي ان بابوشي كيبيع لي بابوش، كيبيع الشرابل، كيبيع البلاغي، فحكا غيدعي ان حط معاه النص ديال راس المال في هذيك الورشه. المشكل انه ملي غتولي القضيه قضائيه، ملي غتوصل حتى للباشا وتخربيق، شكون اللي غيربح القضيه؟ عبد القادر. سو كي فا كوزي لا غوين توتال دو مولاي العربي. بيان فدونك عندنا في هذا الشابيتر هذا ليفينمون برينسيبال سي لاغناك دو مولاي العربي باغ عبد القادر، النصب على مولاي العربي من طرف عبد القادر. وفي الاخر ديال الشابيتر سيدي محمد غيدير ان ريسي اون شاسي. ريسي اون شاسي هي ريسي وسط ريسي. شكون اللي كيعاودنا القصه ديال لاباطا ميرفاي؟ سيدي محمد. ملي كتجي شي شخصيه واحده اخرى من غير سيدي محمد كتعاود لنا شي قصه معينه صغيره، هذيك القصه الصغيره كيتسمى ان ريسي اون شاسي. بيان ففي الاخر معلم عبد السلام غيعاودنا سيدي محمد انه معلم عبد السلام باغي يعاود ليه هذيك الشخصيه ديال عبد الله ليبيسي اللي ماشي شي حاجه مهمه، ما خصش تعقلها، ما غتحطش لك في الريجيونال سي سور ا 100%. نتمنى انه تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. الا ما استفدتوش من هذا الفيديو هذا قولوها لي، عوض ما نخدم بهاد اللعيبات هادو اللي فيهم غير رؤوس الاقلام، نخدم لكم بدي ريزومي بحال الشكل ديال اونتيغون. المهم تتفرجوا في الفيديو ان شاء الله وقولوا لي شنو هي ردود الافعال ديالكم، واش استفدتوا واش هذه. لا بغيتو ان شاء الله نخدم معكم بلي ريزومي الاخرين، نخدم معكم بلي ريزومي. دونك سور سو جو ليس في امان الله. ما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم، ما تنساوش سورتو انكم تبارطاجيو لا فيديو مع الناس كما قلت لكم اللي ما عندهمش اكسي لانفورماسيون. والله يسر لكم الامور، الله يوفقكم في الامتحان الجهوي. السلام عليكم.